عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ندوة الجمعة. ولا زلنا في موضوع أثر التصوف في الانحلال الخلقي في العقائد التي تؤكد الانحلال الخلقي وتجعله دينا. الانحلال الخلقي يعني الزنا والشذوذ إلى آخره. أتذكر ويعني لما رفضوا رسالة الدكتوراه بتاعتي عن أثر التصوف في العصر المملوكي، ناس كتير بقى حاولوا يقولوا لي يعني انت ما قريتش عن الصوفيه الكويسين. عبد الكريم بن هوازن القشيري، ده اسمه الشيخ القشيري يعني، كتب الرساله القشيريه دي، هي دستور التصوف. كون ان الناس في العصر المملوكي غير كده، دول لا، دول منتحلوا تصوف يعني. هو الحقيقه ايه؟ ان أئمة الصوفية اللي هم الناس الفلاسفة يعني أو التصوف الفلسفي، كان موجود في العصر العباسي، وآخر واحد منهم كان قبيل العصر المملوك اللي هو ابن عربي اللي احنا تعرضنا له. لكن أئمة التصوف بقى اللي هو يعني من الجنيد وغيره والغزالي والقشيري. القشيري يعني متوفى سنة 465، وعمل الكتاب بتاعه اسمه الرسالة القشيرية، واللي هي فعلا اعتبرت يعني هي أساس التصوف المعتزل. فلما الراجل قال لي الكلام ده قلت له ماشي، أنا أراها وأقول لك، مع إن هي مش داخلة في موضوعي يعني. فقريتها وعملت عليها بحث. أثبتت في هذا البحث إن الراجل ده ألعن من الصوفية البهايم اللي كانوا موجودين في العصر المملوكي. العصر المملوكي ما كانش فيه صوفية فلاسفة، ما عدا عبد الكريم الجيلاني، وما عدا بقى الشعراني المتأخر يعني اللي جه في أواخر العصر المملوكي وعاش أكمل حياته في العصر العثماني. ما كانش موجود في صوفية متفلسفين. كان الموجود فيه طرق صوفية، والطرق الصوفية دي بتنفذ الذي كان يعني مكتوبا من أئمة التصوف زي الغزالي وزي ابن عربي إلى آخره. أنا قريت الرسالة القشيرية ولقيت أن هو طبعا الغزالي نقل منها كتير. الغزالي متوفى 505، نقل من القشيري، والجماعة اللي جم بعد كده نقلوا من القشيري ونقلوا من الغزالي. ودول بقى اتجاه بيعملوا ايه؟ ان هو يعني ينظر الى ما يفعله اوباش الصوفية اللي في عصره، فينكروا عليه، يقول لك ده غلط وده ما ينفعش وده كذا وكذا، ده ائمتنا كانوا كذا وكذا. يعني يدافع عن الائمة السابقين من الصوفية ويلعن الموجودين. ده اتجاه ماشي. يعني القشيري عمل رسالة قشيرية مخصوص عشان خاطر ينكر على صوفية عصره الأوباشي الموجودين، وفي نفس الوقت بيدافع عن الأئمة الصوفية اللي قبل كده. وتيجي تلاقي كلامه عن أئمة الصوفية أقلهم هي نفس الحاجات اللي بيقولها الجماعة الأوباشي اللي موجودين. اسمه ايه ده زفت الطين ده، ابو حامد الغزالي نفس الحكايه. عمل بقى ينكر بقى على الصوفيه الموجودين في عصره، لكن بيقرر نفس العقيده الصوفيه في احياء علوم الدين، وافرد لها كتابه مشكاة الانوار. يجي الشعراني برضو عمل يعني عمل كتب خاصه في الطعن في الصوفيه اللي هم بنفسوه يعني، ولكن في نفس الوقت بيقرر نفس الكلام وبيمارس نفس الكلام. فده بقى يعني التريك او الخدعة بتاعت من يسمى بالصوفية المعتدلين او التصوف المعتدل. ده اخطر من الصوفي الصريح. احنا هنعتمد طبعا يعني بعد كده. انا يعني ردا على الشيخ اللي هو بيقول لي اقرأ الرسالة القشيرية، أنا قريتها ودخلت اللي فيها جوه الرسالة عشان خاطر يعني أطلع أن القشيري هو أساس البلاء الذي جاء في العصر المملوكي، مع أنه كان قبل العصر المملوكي
تقريبا يعني بحوالي 200 سنة. آه، القشيري عمل الرسالة القشيرية في الإنكار على الصوفية الموجودين في عصره، وقعد يوصف فيهم بقى. بس طبعا كل زي ما اقول لك، كل الكلام اللي هو بينكره عليهم هو ذاته قاله ورددوا عن الشيوخ السابقين بتوعه اللي هو بيقدسهم. يقول لك ايه؟ بيقول لك ده في مقدمة الرسالة القشيرية: رفضوا التمييز بين الحلال والحرام، يعني ده ما عندهم ده حلال وده حرام. زي ما الغزالي خد عنه فيما بعد وقال لك أقعوا في إباحة المحرمات. الغزالي خد عن القشيري هذا، يقول لك: واستخفوا بأداء العبادات واستهانوا بالصوم والصلاة، ده اللي هو إسقاط التكليف. واللي يعني قبل كده الحلاج قال هذا، وغيره قال هذا إلى آخره. يقول لك: وركضوا في ميدان الغفلات وركنوا لاتباع الشهوات وقلة المبالاة بتعاطي المحظورات والارتفاق بما يأخذونه من السوق والنسوان. يعني كانوا بياخدوا ندور من السوقة اللي هم الناس الرعاة يعني، والنسوان. آه، والارتفاق يعني التعاطي يعني. وبعدين ثم لم يرضوا بما تعاطوا من سوء هذه الفعال حتى أشاروا إلى أعلى الحقائق والأحوال، وادعوا أنهم تحرروا عن رق الأغلال وتحققوا بحقائق الوصال. ده تعبيرات بقى عن الانحلال الخلقي. يقول لك بقى ان هو لا، ومش بس عملوا كده، قال لك لا، ده احنا طلعنا فوق، احنا في الحضرة الإلهية وما عندناش بقى بشر زي البشر دول، واصلين بربنا. استغفر الله العظيم. يعني ادعوا الاتحاد يعني بالله وتحرروا عن رق الجسد واصبحوا جزءا من الله سبحانه وتعالى. آه القشيري بيستكتر على الناس الرعاع دول، الشيوخ اللي اي كلام دول يقولوا كده. اللي يقول كده في نظره هم الناس الكبار بتوعه الائمه اللي فاتوا. اقول لك: وتحققوا بحقائق الوصال وانهم قائمون بالحق تجري عليهم احكامه وهم محو، وليس لله عليهم فيما يؤثرونه او يزرونه عتب ولا لوم. شو بقى قائمون بالحق تجري عليهم احكامه؟ يعني معنى كده ان ربنا جواهم وهو اللي بيتصرف، يعني وحدة الفاعل يعني. وبعد كده بقى يقول ان هم ادعوا، يقول لك: وانهم كشفوا باسرار الاحادية واختطفوا عنهم بالكلية وزالت عنهم احكام البشرية. كشفوا باسرار الاحادية، ده العلم اللدني، ربنا اداهم العلم بتاعه، واختطفوا عنهم بالكلية، يعني الجسد بتاعهم راح واصبح اللي موجود جواهم ربنا. استغفر الله العظيم. يقول لك: وزالت عنهم الاحكام البشرية. بعد كده يقول لك: وبقوا بعد فنائهم عنهم بأنوار الصمدية. كلمة الفناء ده من تعبيرات الحلول والاتحاد، يعني فني في ربنا، يعني ما عادش موجود. استغفر الله العظيم. فالناس الرعاع دول او الصيع دول اللي في عصر القشيري كانوا بيقولوا نفس الكلام، والقشيري مش عاجبه ان هم يقولوا كده يعني، مع ان طبعا الشيوخ بتوعه والحلاج وغيره قالوا كده واكتر من كده. يعني بعد كده طالما ان هم يعني عاكفون في الحضرة الإلهية وأجسادهم بتعمل المعاصي والكلام ده، مش عليهم حاجة. وخاصة بقى ان هو اللي بيفعل هو استغفر الله العظيم. يقول لك: وبقوا بعد فنائهم بأنوار الصمدية، يعني هم جسدهم فنت وبعدين بعد كده اللي باقي فيهم أنوار الله سبحانه وتعالى. والقائل غيرهم إذا نطقوا والنائب عنهم سواهم فيما تصرفوا. يعني لما يتكلموا مش هم اللي بيتكلموا، ولما يتصرفوا مش هم اللي بيتصرفوا. يعني الفعل دي اسمها وحدة الفعل زي ما قلنا. وبعدين بعد كده اقول لك ايه: ولما طال الابتلاء فيما نحن فيه من الزمان بما لوحت ببعضه من هذه القصة. يعني لما الموضوع طال وزاد بما لوحت، يعني جبتش بعض حاجات، ما جابش كل حاجة. أه؟ وما كنت لأبسط هذه الغاية لسان الإنكار غيرة على أهل هذه الطريقة أن يذكر أهلها بسوء. يعني مش كنت، يعني هو مضطر أنه يكتب هذا الكلام غيرة عن التصوف.
آه، إذ ال- آه، إذ البلوى في هذه الديار بالمخالفين لهذه الطريقة والمنكرين عليها شديدة. يعني هو اضطر للإنكار على الصيع الصوفية الموجودين في عهده. ليه؟ لأن كان في يعني صراع في الوقت ده، صراع يعني شديد بين الصوفية، بين أتباع الصوفية اللي هو دين التصوف، وبين الفقهاء اللي هم أتباع دين السنة. فالقشيري هو كان صوفي سني، بس بيستخدم السنة لنصرة التصوف. فهو قال لك يعني انتوا كده يعني بيهاجموا الصوفية الصيع اللي عنده، وقال لك ممكن الهجوم بتاعهم يصل الى التصوف نفسه. فقال لك لا، انا هاجمهم انا عشان خاطر لا ادع فرصة، يعني اسحب البساط من تحت ايدي الفقهاء. يقول لك ايه بقى: ولما ابى الوقت الا استصعابا، واكثر اهل العصر بهذه الديار الا تماديا فيما اعتدوه واغترارا بما ارتدوه، أشفقت على القلوب أن تحسب أن هذا الأمر على هذه الجملة بني قواعده، وعلى هذا النحو سار سلفوه، فعلقت هذه الرسالة إليكم. يعني لما الصيع دول ماشيين في الموضوع ما فيش فايدة، فقلت بقى ممكن الناس يفكروا ان التصوف هو كده، فكتبت هذه الرسالة. ده في المقدمة بتاعت الرسالة بتاعته. آه لكن فيما كتبه في الرسالة فيما بعد بقى، ودخل في الغريق بعد المقدمة، هيتضح ان كل اللي بيعملوه الجماعة الصيع دول هي نفسها آه التي كان يفعلها الشيوخ السابقين. والغزالي اسمه ده القشيري يذكر بعض الحاجات ويحاول يؤولها ويحاول يدافع عنها. طب يا عم ما تدافع عن الناس اللي هم في عصرك، يعني هم كليتهم كفرة، يعني أشد كفرا. يعني خلي بالك أقاويل الصوفية يعني في الاعتقاد وفي الدين، يعني في الدين بتاعهم غاية في الكفر، لكنهم مسالمون. يعني وعندهم يعني حرية الرأي وحرية الفكر إلى آخره. في نظرهم طبعا إن كله زي بعضه يعني. آه الذي سار عليه طبعا القشيري في الرسالة القشيرية، سار عليه أبو حامد الغزالي في إحياء علوم الدين، ينكر على صوفية عصره ويشيد بمناقب الصوفية السابقين. وجه الشعراني نفس الحكاية فيما بعد، هاجم بقى الصوفية الموجودين في عصره، وعلى لسان شيخه الخواص. الشعراني كان في له شيخ اسمه علي الخواص، وعلي الخواص ده كان أميا لا يقرأ ولا يكتب، لكن الشعراني من مهارته بقى يألف كتب. ولا قال لي شيخي علي الخواص يقول لك علي الخواص ده عندي علم لدني. فيقول لك يعني عشان خاطر يعني ينفد من النقد يعني، فيقول لك ان شيخه عادل الخواص قال عن الصوفية الموجودين انهم زنادقة، وانهم انجسوا الطوائف، لانهم لا يرون حسابا ولا عقابا ولا جنة ولا نارا ولا حلالا ولا حراما ولا آخرة، ولا لهم دين يرجعون اليه ولا معتقد يجتمعون عليه، وهم انجسوا الطوائف. ده بقى الجماعة الصوفية أئمة الصوفية المعتدلين، يهاجم الصوفية اللي في عصره، لكن يقرر نفس العقائد بتاعتهم في كتاباته ويدافع عن الصوفية السابقين. شكرا أحبتي، وعليكم السلام.